تحياتنا لكل الاصدقاء والمتابعين، نحييكم من مطعم دايت فود. التجربة اكبر برهان، تشتري عافيتك، لا تضربك جلطة، لا ضغط، لا سكر، لا عندك كرش، لا عندك جوانب، لا هدومك كلها فصال حجم خاص تحير بيها. مع مطعم دايت فود تشتري عافيتك. السلام ورحمة الله. باع الكفتة تخبل، باع الزلاطه والتمن مبزول والقرقير. وحي الله بطلنا كابتن بيجن صاحب المطعم، راوينا الذراع خيك باوع وطبيعي، لا عبار لا حبوب. شو وصلته؟ صاج ايطالي. صاج ايطالي diet طبعا، كله diet من مطعم دايت فود. حتى الصمون مالتهم كله diet، شعير، العصير مالتهم بدون شكر. حي الله بطلبات، يوصل الطلبات كرخ ورصافه. هاي كرات الطاقة، كوكيز باوع. هاي شنو المكونات مالته؟ شوفان، ايه، كاكاو، بدون شكر، بدون زبد، بدون كل شيء. عاشت ايدك. يعني لا حلويات ولا دهن الحر ولا يصعد وزنك. في مطعم دايت فود، وهاي الصاله قدامكم، وكل مرضى السكري واهل الضغط يترددون على مطعم دايت فود. وعندنا اشتراك شهري. كم وجبة قلت عندنا خالي؟ كم نوع؟ ها؟ اقول له انت اللي مسويهن. ها؟ المنيو، الكتالوج 250 وجبة. خل ياكل الفقير وتشتري عافيتك. حي الله طلبات وبلي امنو توترز، كل الشركات مال التوصيل تشتغل ويا مطعم دايت فود. باع الزلطات، باع التمن المبزول او تمن برياني.